السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو النهاردة هنشرح طريقة توصيل الدائرة الكهربية للغسالة العادية، الغسالة اللي هي بحوض واحد وليها تايمر واحد اللي هو تايمر الغسيل. الأجزاء اللي بتكون منها الغسالة عندي موتور الغسيل وتايمر الغسيل ومكثف. المكثف ده بيكون 10 مايكرو فراد، والفيوز 10 أمبير، وفيشة بيكون لها طرفين. موتور الغسيل بيكون ليه 3 أطراف، وتايمر الغسيل بيكون ليه 3 أطراف، طرفين أصفر وطرف أحمر. الفيوز بيكون ليه طرفين. المكثف بيكون ليه طرفين، والمكثف المستخدم هنا مكثف 10 مايكرو فراد. موتور الغسيل بيكون ليه 3 أطراف، طرفين أصفر وطرف أزرق. ببدأ أوصل الطرف الأزرق بطرف من أطراف الفيشة بالشكل ده. طبعا الفيشة بيكون ليها طرفين، اخد الطرف الازرق بتاع الفيشة واوصله بالطرف الازرق بتاع الموتور، وابدأ اوصل الطرف الاصفر. انا عندي طرفين اصفر في الموتور، اخد اي طرف منهم وابدأ اوصله على اي طرف من اطراف المكثف. طبعا المكثف بيكون ليه طرفين، على اي طرف من اطراف المكثف هبدأ اوصله. ونفس الطرف اللي وصلته بالمكثف هوصله بالطرف الاصفر بتاع تايمر الغسيل. طبعا تايمر الغسيل بيكون ليه طرفين اصفر، على اي طرف منهم ببدأ اوصله لو الطرف الاصفر. بعد كده هبدأ اوصل الطرف الاصفر بتاع الموتور بالطرف التاني بتاع المكثف، ونفس الطرف اللي وصلته بالمكثف هبدأ اوصله بالطرف التاني للتايمر اللي هو الطرف الاصفر بالشكل ده. كده التايمر عندي فاضل فيه طرف اللي هو الطرف الاحمر، ده هبدأ اوصله بالفيوز بالشكل ده، والطرف التاني للفيوز ببدأ أوصله بالطرف التاني للفيشة. طبعا هنا التايمر بيبدأ يشغل الموتور في اتجاهين شمال ويمين. دي كانت الدائرة الكهربية للغسالة العادية. يا رب يكون أفدناكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.